إذا متابعي سلسلة دروس سعاد تيمسيس أونلاين الفصالة والخياطة، مرحبا بكم مرة أخرى. آخر مرة كنا خدينا القياس، صايبنا le patron de base ديال الصايا. كنتمنى انني كنت وفقت في الشرح ديالو. اليوم هذاك le patron غنفصلوه في الثوب. اذا بسم الله، على بركة الله، بالصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. نبداو. اذا اليوم تتمة الدرس الماضي. هذا هو ال patron اللي صايبنا، ال patron الاساسي. غادي نقطعوه، نوريكم كيفاش نقطعوه. بسم الله. كنمشيو مع الخط المائل اللي هبطنا فيه 2 سنتيم. واحد السيدة سولتني سؤال وجيه بخصوص هاد 2 سنتيم اللي كان محطوط بها هنا، وقلت لها في التعليقات انني غير نسيت ما شفتش هاد المسالة. قالت لي علاش كنهبطوا حتى في الظهر مع ان الكرش حيت دائريه الظهر، علاش الظهر؟ قلت لها لانه حتى هو مقوس، هو مقوس للداخل، يعني حتى هو عنده واحد الشكل دائري، فهمتوني؟ ولكن للداخل. وسولتني سؤال زوين حتى هو، انه قالت لي علاش الدراري الصغار حتى هما كنهبطوا ليهم ب 2 سنتيمتر. قلت لها لا، الا كان patron صغير بزاف، يعني البنية صغيرة ديال عامين ولا 3 سنين ولا 4 سنين، كنهبطوا غير بواحد ولا كاع 1.5. زوينين بحال هاد الاسئلة اللي كتكون وجيهة ومفيدة، لان راه سبحان اللي ما يسهى ولا ينام. انايا نعيا ما نركز كنسى شي حاجة كتكون هكا بسيط. les pinces كنخويوهم لان خصنا نتخاصيو عليهم. ها هي كبيرة. وواحد السيدة اخرى قالت لي علاش ما كنديروش غير ربع ونخدموا به حتى القدام بما انهم بحال بحال. لا، حنا ما دايرينهمش بحال بحال، حنا دايرين la pince مختلفة، لان الظهر عندنا creux كما قلت مقوس، وبما انه مقوس عاد الدخلة عنده كبيرة، يعني خصنا نديرو قرصة كبيرة. اذا لاحظتوا les pantalons ديال الجين اكثرية اللي كتوقع فيهم ديك المسالة، انه كيبقى السروال من اللور بحال خصو واحد القريصه، لانه ما فيهش les pinces ولا كيكونوا صغار، بالتالي ضروري خصك السمطه. هادشي علاش la pince ديال الظهر اكبر. ها هو ال patron كيف قطعناه، ها هو نصف الامام، ها هو نصف الظهر. دابا غنفصلو في الثوب. انا عندي هاد الثوب هذا غنخدم فيه هاد la jupe هادي. قبل ما نبداو نفصلو في الثوب غادي نقول لكم les sens ديال الثوب، يعني الاتجاهات ديال الثوب. هذا راه درس بوحدو، ولكن نديروه لاننا غادي نفصلو، بالتالي خصنا نعرفوا الاتجاهات ديال الثوب. عندنا هادي الحاشية ولا la chaîne. هادي ملي كنبغيو نفصلو كنطويو الوجه عند الوجه، كيكون الوجه هو اللي لداخل، يعني الظهر هو اللي على برا. هادو راه تقريبا عندي بحال بحال، ولكن انا شفت واحد la brillance، كاين فرق في la brillance، و donc هذا هو لداخل كنديرو هو اللي من الداخل، هو الوجه، ياك؟ الوجه هو اللي من الداخل، الظهر هو اللي من على برا، ياك؟ كنطويو الحاشية عند الحاشية، قلنا هذه الحاشية ولا la chaîne حاشية، وهذا طول ديال الثوب، هذا العرض ديال الثوب ولا la trame ديال الثوب، la trame. وكاين هذا الاتجاه هذا كيتسمى le sens biais. Le sens biais هو ملي كنعبر قد العرض قد الطول وكنسطر هذا السطر هذا. علاش؟ باش يعطينا واحد ال tirage. هو واخا يكون الثوب كما كان كيولي كيتيري في هذا le sens biais. كاينين des jupes اللي كيكونوا كيتفصلوا بهاد le sens biais، كاينين des robes اللي كيتفصلوا بهاد le sens biais. كتكونوا كتشوفوا الثوب مثلا مسلين وهو شاد راسو في نفس الوقت، وفي نفس الوقت كيكون كيتيري. كيفاش هذا الثوب شاد راسو؟ هو لا مفصل ب le sens biais. ها انتم شفتوا هذا هو le sens biais. ملي كنديروا الطول قد العرض هكا، هذا هو le sens biais. ضروري كنديروا قد الطول قد العرض باش كنجيو في le sens biais vrai ديال الثوب. قلت كاين des jupes اللي كيتفصلوا بهذا الاتجاه هذا. وعاوتاني هاد le sens-biais فاش كاين هنا كنديروا به ديك les bandes de biais ديال l'encolure، مثلا دوك les bandes اللي كيكونوا كيدوروا لنا على الدورة ديال ال col وعلى الدورة ديال الكم. كاين اللي كيبغي يطبقهم كيدير الثوب ماشي في le sens biais وكيجيو واقفين. لا، ملي كتخدميهم في le sens biais كيكونوا كيدوروا حيت هما élastiques، كيمشيو مع الدورة ديال الاشياء. انا غنرجع الحاشية لهاد الجهة لانني باش تجيني مع ال patron ما تقلبش ليكم. اذا ها هي الحاشيه، رجعتها لهاد الجهة هادي باش ما ندوخكمش. ها هي الحاشية باش كنحط عليها الظهر، وهنا في الطوية كنحط الامام. الامام كيجي على الطوية نيشان، والظهر هنايا كنخليو هنايا 3 سنتيمتر. كانت هاد الحاشية نقية وما فيهاش يعني ماشي مجموعة ولا شي حاجة، حيت كاين الحاشيات اللي كيكونوا مكمشين. كانت نقية وما فيهاش داك الشعر بزاف وما مكمشاش، نخليها يعني نعبر منها 3 سنتيمتر ونحط. كانت لا خصنا نلغيوها كنبعدو شي شوية باش كنخليو اكثر من 3 باش نقصو. هنا غادي نقص، هنا كنخلي 5 سنتيم، 5 سنتيم التكفيفه. خلو معايا كيفا كنخليو 5. كنحط le devant على la pliure، ولكن باش نشير لكم هذا راه un modèle عادي، jupe droite. ماشي دائما le devant كنحطوه ولا الامام، ماشي دائما الامام كنحطوه على la pliure ديال التوب. هذا حيت موديل عادي، jupe droite عادي، يجي نيشان ما يبقى يطل هنا حتى شي نص سنتيم هنا ونحط، لا هذاك راه نص سنتيم من هنا ونص سنتيم من الجهة الاخرى، راه سنتيم 60 ليا في القياس. مزيان بالفنايات. الفنايات كي كنقبطوهم كندخلو الابره الفنته هكا، كنعرض ليها الظفر ديالي ونشد وندفع. حيت كاين اللي كيشد وكيبقى يكمش في الثوب وهذا عاد باش يحط الفنايت. la pince حتى هي جيت نشدوها من هنا ومن هنا ومن هنا. شحال ما شدينا بالفنايت مزيان، لان باش ملي نتقطعو بالثوب ما يبقاش ال patron كيلعب لينا والثوب هارب لجيه وال patron في جيه، ياك. هنا قلنا غنخلي اكثر من 3، ياك، باش نحيد ديك la lisière ولا ديك الحاشية. باش نحافظ على le droit fil. le droit fil هو ديك le sens ديال الخيط، l'enfilage ديال الثوب يكون غادي droit ديما. خصني نحط هادشي اللي هنا نحطو هنا. le droit fil هو داك النسيج ديال الخيط يمشي نيشان، ما نحطوش ال patron مايل هكا ولا هكا، لا يكون حاطه في le droit fil ديالو. ومعلومه بين قوسين انه الثوب الموديل ديال الصايه droite، باش تعرفوا القياس اللي كتهز ديال الثوب، كتهز طول، يعني الطول اللي خديتي زائد 15 سنتيم، 5 ديال التكفيفه و10 ديال السمطه، باش ما نتخصوش في السمطه الا كانت السيدة غليظة ولا رقيقه ولا هذا. المهم كناخذوا الطول ديال الصايه زائد 15 سنتيم. هانتوما انتبهوا معايا، كنطراسي على الثوب على ال patron ياك، كنحاول نطراسي على نيشان على الحرف ديال ال patron باش عاوتاني ما نزيدش القياس. الا زدت واحد شوية هذيك راه كتولي مع الثوب على جوج، كتولي شي حاجة اللي غادي تخسر لنا la forme. هنا كنعاون راسي بالمسطره، لانه الخياطة ما كتوقفش غير هنا، ضروري نطراسي حتى ديك 5 سنتيم ديال التخفيفه. هاد الخط droit نجيبو من الفوق هكا باش نسربي، وعاد نبقى غادا مع الدورة. هنا les pinces تما كنسطرو وكنطلعو واحد شي شوية، لان عندنا وحنايا زيادة الخياطة حتى هي كتطراسا، الخياطة ما توقفش ليا حد ال patron، فهمتوني؟ ضروري حتى الزيادة ديال الخياطة. كنعلم هنا هاد خط الورك كنعلمو بحال هكا بحال هكا، هذا مهم كيعاوننا في الخياطة. باين لكم ال traçage كنظن راه باين. هنا كنعلم خط الورك وكيتسمى لنا c'est un point de repère، un point de repère اللي كيعاوننا في الخياطة. انا غادي نوريكم. هنا قلنا في التكفيفه غنزيد 5 ديال السنتيم، هنا في les côtés ولا في الجوانب كنزيد 3 السنتيم. كذلك في الجانب الآخر ديال الأمام ديال السنتيم. هنا في الفوق كنزيد 1 سنتيمتر في السمطة، 1 هنا من الاحسن نطلع واحد شوية، ما نمشيش هكا نيشان باش ملي يجي نخيط هذا الطرف مع السمطه ما يجينيش طايش. هاد المسالة باقا غنشرحها لكم ملي نكون كنخيط غنقول لكم ها هي ديك البلاصة اللي قلت لكم طلعوا فيها شي شوية شوية هكا. هنا كذلك كنطلع شي شوية في هاد ال côté، نزيد واحد ديال الخياطة. تندير الخطوط متقاربة للقياس اللي يعاوني انني نقطع ونمشي معاهم. هنايا 3 سنتيمتر ديال le milieu ديال الوسط ديال الظهر، هاد الوسط هذا هو اللي عجينا فيه ديك السلسلة، هذيك السلسلة اللي درنا في الدرس الاول ديال فاش خدمت l'empiècement. بسم الله اللهم يسر. هاي انا عندي بديك الطليعة شوية كدا. هي الطليعة عاوتاني تطلع حوالي 5 ديال السنتيم. les pinces ما كنقطعوهمش، هما تراسيتهم غادي نخيطوهم بديك الطريقة اللي خيطت لكم في الدرس الاول. ها هما الواحد ديال السنتيم، ها هي ديك الطليعة طلع خفيفة خفيفة. هنايا كنطلعو شي شوية، 5 ديال التكفيفه ها هي فيهم بجوج 3 سنتيمتر ديال ال milieu. دابا غنديرو la roulette. نتمنى انكم تكونوا قديتو ال papier carbone في الالوان باش اللون اللي يجي مع الثوب هو اللي كتخدموا به. غنجرب هذا الاصفر. كيبان هنا هاد الخط ما كملتوش. كاع les tracés بالطباشير كنعاودوه ب la boulette باش كيبان لنا الجهة الاخرى. كنظن ما يبانش ليكم، وليني انا راه باين ليا. فهو وشنو الهدف منه؟ غير يعاوننا في الخياطه، راه ماشي عاوتاني غندير شي لون اللي غيبقى باين ليا دائما، واخا نصبن الصايا غيبقى ال traçage باين، لا غندير اللون اللي بان ليا وقت ديال الخياطة وصافي. غير هو راه واحد الميزة ملي كتاخذوا ال papier carbone ديال الخياطة، ماشي داك ديال ال dactylographie ولا ديال الرسم، هذا راه كيتحيد بالحديده. une fois تحيد تخيط البياسه وتحددها يتحيد، الاخر ما كيتحيدش. لاحظوا انني ما نسيتش هاد le point de repère اللي كنتم كيعاون في الخياطة، هاد خط الورك. نشيلو ال patron. هنا ملي كنكونوا فصلنا كنكونوا خلينا القياس ديال السمطه، انا باقي عندي الطرف ديال الثوب كبير، كنكونوا خلينا القياس ديال السمطه. من الاحسن السمطه ما تفصلوهاش تكونوا درتو l'essayage للسيدة، لا تجيها مزيره ولا واسعة، هي غالبا كتجينيش. الا كنتو ضابط المراحل الاولين بجوج، يعني مرحلة القياس ومرحلة ال patronage، راه كتجي نيشان. حيت نقدر مثلا ملي نقيسها لا تجيها كبيرة ولا صغيرة، ونصدق les côtés نقصت منهم ساتريتهم ولا وسعتهم، والسمطه ما تجينيش. لا انا غادي نفصلها لان هذا taille 40 راه ما عندي لا essayage لا والو حتى شي حد. هنا قبل ما نحيد ال patron هاد في الوسط ديال الظهر، قبل ما نحيد ال patron غنشد بالفنايت هاد الوسط، لان هاد الوسط غادي نشد فيه الخياطة، غنشدو بلا ما نحلو عاد نبقى لاقيسي. كندير les épingles عاد كنحيد ال patron. هاد ال patron سابدو بيك. هنا ها حنا شدينا هاد الوسط بالفنايت، ها هو هاد الوسط هذا غادي نطبق عليه الدرس اللي قلت لكم ديال السلسلة، رانا درت لكم قلنا في الفيديو الثاني. وكنخيطوا les pinces. ها علاش انا سهلت على راسي الشغل باش ما نبقاوش دائما الفيديوهات طوال. هاد les pinces كذلك راه وريتكم، كنا قلنا كتشدي هذا مع هذا وكتخيطي les pinces ديالك، كتخيطي les pinces ديال الامام، ونوريكم كيفاش كنشدو les côtés. ها هي السلسلة ديالي، ديما خذوا السلسلة في اللون ديال الثوب باش يجي داكشي متناسق. والخيط كذلك، ها هي السلسلة ديالي، انا علمت حداش غادي نخيط، والدرس ديال السلسلة انا نخليه لكم في صندوق الوصف. هنا غنخيط ندير la rythmo هنا ديال الماكينة ونمشي ونخلي الا قلنا شي فتحه ولا شي حاجة هنا، ولا نسدو حتى الراس ونخيط. اذا انا خيطت الوسط، خيطت les pinces حكتهم، دوزت ال surjet الجناب. نتوما الا ما عندكمش ال surjet ديروا le point zigzag، ما عندكمش الزيكزاك رانا وريتكم le point surfilage اللي كيعوض هاد المسائل كاملة. راه تما ان شاء الله تشجعتوا وبديتوا هذا وخذوا la machine اللي ديركم هاد المسائل هادو. هنا هي بلاصة السلسلة، هنا بغيت نوريكم واخا غير تذكير، لان ربما شي واحد ما يعطلش على الدرس الاول، ولكن غنذكركم مع في الاول هذا حيت عاد بادين. هنا انا درت la rythmo حيت القياس ديال السلسلة. la rythmo رانا وريت لكم فاش ورينا الخياطة ديال الماكينة. la rythmo هي ديك اللي كنرجعوا marche arrière ولا كنرجعوا للوراء باش يتعقد لنا الخيط وعاد كنزيدو. درت la rythmo هنا جهة السلسلة، وهنايا خليت واحد 6 سنتيم ديال الفتحة في الصايه، 6 سنتيم ملي كنعبرها من هنا، من ما كنعبرش هاد les 5 سنتيمتر ديال التكفيفه، كنعبرها من فين علمت ال patron ديالي، من هنا لهنا عبرت 6 ديال السنتيم، وحتى هنايا درت la rythmo باش ما تحلياش الخياطة. وها هي، وغادي نخدم، ها هي محددة ناضيه، غادي نخدم السلسلة ديالي في هذه البلاصة هذه، وها هي الفتيحه ديال الصايه ديالي ها هي. والامام كذلك ها انا خيطت les pinces، ها هما les pinces خيطتهم وحددتهم. وواحد المسالة كتحاولوا les pinces تتاكدوا انهم قد قد ملي كتخيطوا كتحطوهم بحال هكا. راه بعض المرات هذيك جوج ضريبات ديال الماكينة كيتفاوتوا لكم، راه ما يجيوش مقادين، كتاكدوا منهم انهم قد قد بهذه الطريقة هذه، لان ما يجيوش زوينين الا كانوا ما مقادينش. انت لابسه صايه، وهاد واحد الجهة بانسه فيها طويلة، واحد الجهة فيها قصيره، ما يجيش زوين. انا خدمت السلسلة ديالي، ها هي من الوجه. درت كاع المراحل اللي كنت وريتكم، درت ال bâti وحددت وشديتها ب les épingles ودرت ال bâti عاوتاني وعاد خيط. هنا درتها هنايا على شكل un V. نتوما بغيتو ديروها غير droite، كتمشيو هكا وتمشيو هكا وتمشيو هكا. غير ملي كتجيو تخيطوا من هنا، ملي كتكونوا جايين بخياطه من هنا، كتبغيو دوروا لهاد الجهه، راه كتخليو الابره لاصقه هنايا، يعني داخله في الثوب، وكتطلعوا الصباط وكتدوروا وكتحسبوا العدد ديال الضربات من هنا لل milieu، لهاد الخياطة د الوسط، ونفس العدد كديروه هنا باش يجيكم غادي نفس العرض ديال الخياطه. دابا غنوريكم كيفاش كنلصقوا les côtés. كناخدو الظهر ولا المهم كنحطو الوجه هو اللي كيشوف اللي عندنا واحد فيهم، وهنايا الوجه هو اللي كيشوف عند الطرف اللي حطينا، يعني الوجه عند بعض. ها هو الظهر، ها هو الظهر، يعني الوجوه عند بعضياتهم، ياك؟ كنشدو هاد خط الحزام، هاد في كاين traçage، ما عرفتش واش باين، غندور الجهة اللي فيها traçage بالطباشير. ها هو هاد le croisement ديال هاد traçage ديال اللي تراسينا، كنشدو هكا، والجهة الاخرى حتى هي كنشدوها في نفس النقطة هكذا نشدوها. هذا شدينا خط الحزام، هنا كنشدو خط الورك، هذاك الخط اللي قلت لكم راه كيعاوننا في الخياطه، كنشدوه على هاد ال croisé ما بين داك الخط والخط ديال ال côté د الصايه، كنشدوه مع الاخر في نفس le point، ياك؟ ونديرو هكا ونشدو خط اسفل الصايه مع بعضياتو هكذا هكذا. يعني شديت هادو كيتسماو لنا les points de repère، شديتهم مع بعضياتهم. عاد غادي نبقى نشد بالفنايت هكذا، سهلت على راسي الشغل. عاد كنبقى نشد هكذا، ديما كنطلع على الخط، يكون الفنته تكون مع الخط هنا ومع الخط من الجهة الاخرى. اذا ما شديتوش بهذه الطريقة، الثوب راه ماشي شي حاجة اللي هي stable، راه تقدري تجبدي واحد على حساب واحد، تقدري تبقاي تقولي لي لا نشد غير من هنا وبقى غدا وكنشد كنشد كنشد، كوني اكيدة في النهاية غتلقاي هنايا طرف كبر من طرف، صافي، حيت يدك جبدات واحد على حساب الاخر. هنا ملي كنشد هاد ال côté كندوز لل côté الاخر، الجانب الاخر بنفس الطريقة. ها هما ملي شديناهم بجوج بيهم كندوز ال bâti لهاد الجانب لهاد الجانب وكنخيط ب la machine. هادشي درناه عاوتاني في الحلقات السابقة. عندكم تسدو ليا هاد لتحت، هذا ديال التكفيفه، كنسدو les côtés. هنا خيطت les côtés ها هما، وكنبغي نذكركم انني درت l'arrêtement في البداية ديال الخياطة وخيطت، ودرت l'arrêtement في النهاية ديال الخياطة. نقي الخيوط اللي زايدين، وهنا غادي نحدد الجناب. الى عندكم هاد الطبلة ديال ال fer à repasser ديال الحديدة بحال كتلبسوها لها بحال هكا، كنحددوها ouverte بحال هاد الشكل بحال هكا. هيا بعد ما حددناها نقلبها. هيا la jupe ديالنا بدات كتوضع. دابا بقى لنا السمطه والتكفيفه. للاشارة نتوما ملي كتلاقيو les côtés وديروا ال bâti راه كتقيسوها على الشخص اللي غادي يلبسها، عاد تخيطوا بالماكينه ديال الخياطة. بالنسبة للسمطه، كنديروا فيها دوره الحزام زائد 5 ديال السنتيم. حنا عندنا العبار اللي خدمت انا به، عندنا دوره الحزام 70 سطر 75، ندير زاوية قائمة هنا. وفي العرض كنعبر 10. نبقى غدا وكنعبر 10، نسطرها في الأخير وندير زاوية قائمة حتى في النهاية ديال 75. كندير زاوية قائمة حتى في النهاية ديال 75 اللي عبرنا، نعبر 10. 10 هي اللي كتجي مزيانة. بغينا نديرو مثلا قل 10، ملي كنطويوها على جوج كتولي 5، وملي كنخيطو سنتيم كتجي في السمطة 4 ديال السنتيم في العرض. 4 ديال السنتيم في العرض معقولة، هي اللي كتجي عادية. كانت بنيته صغيرة ولا هذا نديرو غير 8، باش ملي نخيطو ملي نطويوها على جوج تولي 4، ونخيطو سنتيم كتولي 3 الا كانت بنيه صغيرة. هنا الثوب راه غير على واحد. هذه هي السمطه ديالنا، درنا فيها دورة حزام زائد 5 ديال السنتيم. غادي ندير لها الفيزلين على الظهر ديال الثوب. الفيزلين راه كنت قلت لكم في الادوات اللي غادي تحتاجو، قلت لكم خصكم تشريو واحد السميته بالفيزلين باش كنوقفوا به السمطه، كنحطو عليه ونفصلو على الثوب نيشان. ملي كتاخدو الفيزلين كتلقاو واحد الجهة brillante شي شوية وجهه عادية. هذيك الجهة اللي brillante اللي فيها نقاطي brillant، هذيك راه هي اللي فيها الكره. هذيك كنحطوها على الظهر ديال الثوب وكنحددوها، يعني الجهة اللي brillante على الظهر ديال الثوب ماشي الوجه. كنحاول ما نبقاش ندي ونجيب الحديدة اللي كنحط، كنقاد وكنحط من الاحسن باش ما يتكمش لياش وما يتجمع لياش الفيزلين. هو كيبغي شوية السخونيه. ملي كيسق ديك الساعة بامكاننا نديرو الطريقة ديال الحديدة العادية. كنتاكدوا انه لصق مزيان. باش نتاكدوا انه لصق مزيان وما يتفتحش لينا كنخليوه شوية حتى كيبرد عاد كنهزوه، لان الا هزيتوه هو سخون يقدر يتحل لينا ديك الكولا اللي فيه. هنا كنطويوه على جوج، الوجه عند الوجه بحال هكا. كنشد هاد la partie هادي بفلتة كنطوي مقادد، كنشد هنا ونشد الاخير ديال الجهة الاخرى فهمت، نشدو مقادد ما يكون مفاوت لا من هاد الجهة لا من هاد الجهة. هاي واحد الجهة كنعبرو سنتيم بستيلو، حيت ستيلو هو اللي رقيق، كنعبرو سنتيم كنسطرو هكا، وهنايا كنخليو سنتيم. هاي دخلت من هنا بسنتيم وعبرت من هنا سنتيم وهنا سنتيم باش نسطر هكا يجي عمودي هنايا، وهنايا خليت سنتيم. الخياطة غتجي على هاد ال traçage ديال ستيلو، غنخيط بالماكينه على هاد ال traçage ديال هاد ستيلو، ندير l'arrêtement هنا. الجهة الاخرى كندخل بسنتيم من هنا ومن هنا، كنسطر. وكنخلي هنا راه الجهة اللي مفتوحة هي اللي كنخلي فيها سنتيم. ها هي الجهة اللي مفتوحة هي اللي خليت فيها هنا سنتيم. حتى هنايا الجهة اللي مفتوحة هي اللي كنخلي فيها سنتيم. هنا كنحسبها وكندخل من هنايا ب3 ديال السنتيم هكا. خليت من هنايا سنتيم ومن هنايا سنتيم، سطرت هاد السطر هذا، خليت من هاد الجهة سنتيم ودخلت ب3 ديال السنتيم هنا، ودرت هنايا العلامة فين غندير l'arrêtement. اذا الا حسبتو هنا سنتيم زائد هاد 3 هي 4، زائد هاد السنتيم اللي غادي نخيطو من هاد الجهة هي 5. هاد 5 راه هي 5 اللي زدنا على دورة الحزام باش فصلنا السمطة ديالنا. ها هي خيطتها على داك ال traçage من هاد الجهة ومن هاد الجهة. نوريكم الجهة الأخرى باش تبان لكم الخياطة بلا traçage. درت l'arrêtement في الأول د الخياطة و l'arrêtement في الآخر د الخياطة. ها هو، ها هو. كذلك الجهة الأخرى خيطت من راس لراس، درت l'arrêtement من هنا ومن هنا. هنا انتبهوا معايا، غادي نضربو هكا في المقص حد ديك الخياطة، كنخلي 1 المليمتر بيناتنا وبين ديك الخياطة، مليمتر. هاهي قطعتها، كتسمى كنكرونتيها. هاهي لاحظتوا عندك توصلوا للخياطة، راه خليت واحد 1 مليمتر بيني وبين ديك الخياطة، وخليت الزايد لهاد الجهة ديال السمطة، ماشي الجهة ديال هنايا اللي غيتحيد، خليت الزايد لهاد الجهة. وغادي نقص، غنخلي هنايا غير نص سنتيم، وهنايا كذلك نص سنتيم. وهاد les pointes هادو كنكروطيوهم باش ما يجيونيش غلاط. كذلك هذا لاحظوا كرونطيت هنايا، خليت 1 مليمتر وخليت هنايا نص سنتيم وهنا نص سنتيم نقصتو، وكرونطيت هاد la pointe وهاد la pointe هادي. كذلك الجهة الأخرى كنقص، كنخلي نص سنتيم صافي. وهاد la pointe هادي شوية كنقصها، كنكون بعيدة على الخياطة باش ما يجينيش داكشي غليظ. كنقلب هادشي بهاد الطريقة هادي، كنبقى نخرج دوك les pointes بالراس ديال المقص. هاي كذلك الجهة هادي اللي فيها 3 سنتيمتر حتى هي غادي نقلبها. هيا بقات عندي ديك 3 سنتيم هي اللي خارجه هنا، غادي نحددها هكا على جوج نيشان، نقاد هاد الفيديو. ها هي السمطه دابا نلصقوها في الصايه. كناخدو السمطه كنطويوها حد هنا، ماشي هكا، هنا كنطويوها باش كنعلمو النص ديالها، باش كنعلمو النص ديال السمطه. كنكرر وكنعاود، هنا كنطويوها حد هنا. كنديرو un petit cran هنايا، كنكرونطيو اي صغيور عندك، طلعوا ليا على داك le 1 سنتيمتر ديال الخياطة. هنا عاوتاني la jupe كنطويها حد السلسلة هنا باش كنعلم النص ديال la jupe حتى هي، ها بحال هاد الطريقة كنعلمها عاوتاني، كنكرونطي هنا، ندير علامة هي صغيرة هاد. كنحل. السلسلة ديالي. كناخد هذاك ال milieu اللي علمت، le milieu اللي علمت كنحطو على ال milieu ديال السمطه هكا. كنشدو كناخد الراس ديال في كاينه السلسلة، كنقبطو حتى هو نقاد مع هاد البلاصة اللي كرونطينا. كنشد هنا سنتيم. هنا الا خفتو هنا راه normalement راه حنا مطراسيين سنتيم هنا من هاد الجهة، يعني غنمشيو على داك ال traçage اللي عندنا في الصايه. بغيتو تراسيو سنتيم حتى هنايا في السمطه تكونوا ضبطوا الشغل اكثر، تراسيو سنتيم هنايا، بقاو غادي سنتيم سنتيم نسطروها باش تبقاو غاديين عليها. نشدو الراس الاخر الجهة الاخرى، الجهة الاخرى هي حتى هي كنا خلينا واحد السنتيم هنايا راه هو اللي كيبقى محلول باش كنخيطو فيه السمطه. كنحطو طرف واحد، راه كنشدو غير جهة واحدة. لاحظوا الجهة الاخرى ما كنشدهاش، كنشدها هاد الجهة هادي، ها جهة واحدة كنشدو مع راس السلسلة عاود. بحال هكا. هنا ملي قبضت لاحظوا واحد الحاجة، كيجيني بحال شفتوا هذا هابط، هذا هابط بحال هو كبر من السمطه. لا عادي، لان السمطه راه مثبتها الفيزلين. هذا لا الثوب يعني كيبقى كيترخون. كنشد حد النص عاوتاني، انا شديت هاد الراس وهاد الراس، كناخد حد النص داك بحال داك l'embout كنقسموه، ديك الكشكشه كنقسموها. كنشد حد النص كنخلي هنا، هو شتي هنا هو هابط، وهنا نفس القياس هو اللي هابط هنا، ونشد في النص. هاد الخياطة كنشدها محلولة ouverte. عاوتاني كنقسم هذاك النص ونص اللي قسمت قبيلة، كنقسم هاد النص عاوتاني هكا، كنقسم ديك الكشكشه ولا هذاك كنتسمى كندخلوها في l'embout. ها هي ولات مقاده. غنقسم هادي حتى هي عاوتاني هنا نص، كنقبطها في النص. هي ما بقاش الصايه كبر من السمطه. هاي نفس الطريقة غادي ديروا لي الجهة الاخرى. هنا كنكونوا حريصين ان شفتوا هاد الحديدات ديال السلسلة، كنكونوا حريصين ان الخياطة تجي مقاده. الا كانت هابطة على هاد الحديدة بجوج ديال المليمتر هنا، حتى الجهة الاخرى تكون هابطة بجوج ديال المليمتر منها، باش ملي نخيط السلسلة ونطلعها ما نلقاش الطرف كبر من الطرف. غادي نخيط. واحد المسالة كنت قلت لكم غنشي بها هنا، ملي فصلنا الصايه les côtés قلت لكم كنطلعوا واحد شي شوية باش ما يجيناش هارب، حيت الا مشانا هابط مثلا لين نفرض هذا قطعناه هكا، قطعنا بحال هكا هكا تقطيعته، ملي غنجي نخيط السمطه حيت هادو راه غيتشدوا بال bâti. دابا هاد الجنحين هادو غيتشدوا بال bâti. ملي الا كان هكا مقطع غادي مايل وجيت نخيط السمطه ما يشدليش هذا في السمطه، غيبقى طايش، هذا ما يشدش في السمطه. غادي نخيط انا السمطه هنا وهو هذا غادي يبقى طايش. donc كنطلعوا ديك الطليعة هكا باش يجينا ثابت هنايا وداخل في السمطه. غادي نخيطو نديرو ال bâti، نخيطو بالماكينه ونوريكم كيفاش غادي نسدو السمطه ديالنا. هي راه بقات محلولة من هنا. هنا ها هي السمطه خيطتها بالماكينه، ما كاين لا les faux plis لا حتى شي حاجة. les faux plis هما دوك اللي كيكونوا واحد des plis بحال كيكونوا في الصايه، كيتسموا les faux plis، ما كاينينش. واخا كان كيبان لينا راه الصايه كبر من السمطه. ها هي الجهة الاخرى. هنا السمطه باش نسدوها كاين جوج ديال الطرق. كنشد بعدا كاينه هكا باش ما تبقاش تقلب ليا للجهة الاخرى. هنا كاين طريقه هذه اللي خدموا بها احسن، ما حدكم مازال ما محكمينش في الماكينة. كناخذوا هاد le 1 سنتيمتر اللي عندنا في هنا كنطويوه هكذا للداخل، كنطويو سنتيم ونقبضو سنتيم ونقلبوه على هذا كنسدو به. هاهي اللي قلت لكم خصها تجي مقبوطه في الخياطة، ها هي داخله في هاد الخياطة هادي. كنبقاو غاديين هكا داك السنتيم كامل هنايا كامل كندخلوه كامل، وحنا كندخلو حتى هذا كنطويوه هكا، كندخلوه للداخل كلشي كندخلوه للداخل وكنطويو السنتيم هكا ونشدوه بفنايت وندوزو le point de bassine وندوزو l'ourlet. L'ourlet كنقبطو في السمطه ونقبطو حدا هاد الخياطة هادي د الماكينة هادي حداها، ماشي جهة الصايه، من جهة السمطه الفوق، من الخياطة للفوق كنقبطو، من الخياطة للفوق هكا كنقبطو مع الخياطة. وكاين طريقه اخرى، هذه هي راها اسهل هاد الطريقة الثانية، ولكن ما ديروهاش تكونوا طلقتوا يديكم في الماكينة. كنقبطو بحال هكا، هادشي كندخلوه لداخل هكا وكنطويو عليه هذا وكنقبطو بالفنايس. بحال هكا. هاد الطريف هاد le petit morceau هذا كندخلوه هكا كيجي بحال هكذا. ها هو قبضته باش ملي كندير ال bâti، نديرو من هاد الجهة باش يبان ليا القياس ديالي. كنديرو ال bâti من هاد الجهة، كندوزو الخياطة ديال الماكينة هنا في هاد الحفرة كندوزوها، وكنديرو l'arrêtement في الاول ديال الخياطة وفي الاخر. هاد الجهة هادي هاكي كنديرو لها هادي نفس الطريقة، كندخلو راه حنا كنبقاو غادي وكندخلو هادشي لداخل وكنطويو عليه هذا وهادي كنطويو هاد الشويه كيجي على شكل مثلث باش ما يحصرش لينا السلسلة ديالنا، كيجي هكا كنطوي واحد الشويه هنا كيجي على شكل مثلث هكا، حيت الا طويتو كما هو غادي يحبس ليا السلسلة ديالي ما تطلعش. صافي انا نخدم بهاد الطريقة باش نسربي. غادي ندير لها ال bâti دابا ملي كملتها بالفنايت ندير لها ال bâti غندوزها بالماكينه كي قلت لكم في ديك الحفرة ديك في هاد الوسط هذا في هاد الفلجه هادي غادي ندوز الخياطة هنا باش ما تبانش من السمطه. ها هي جبتها، نقي الخيوط. دائما ال coupe-fil هو رفيقنا في ال finition. هانتوما لاحظوا ها هي ديك الزيادة ديال اللي كنديرو فيها العين ديال العقدة، لاحظوا كي جات السلطة. شوفوا الخياطة هنا كيفاش جات مدفونة هنا، ها هي مدفونة بين هاد الطرف وهاد الطرف. ها هي الخياطة ديالي الماكينة، ها هي فين مدفونة، ما جاتش باينة. هذا خيط خصني نحيدو. شوفوا من الجهة الاخرى، وهنايا شوف كي جا مقاد. شوف عادي انه تجيكم في الاول ما مقادش هادشي، اقل من عادي، ولكن خصكم تعاودوا. ونغلط اليوم ونعاود نعرف الغلط ديالي ونصحو لا غد ليه، وانا غادية حتى كنتعلمو، حتى واحد ما تزاد معلم. دابا الصايه بقى لينا فيها. غير العين ديال العقدة la boutonnière والعقده والتكفيفه لتحت. لتحت التكفيفه غادي نقلبوها بحال هكا. ها هو ال traçage عندنا، ها هو باين 5 سنتيم. غادي نطبقو الدرس ديال le point d'ourlet. هنايا هي الفتيحه اللي عندي، خصني نقاد هادي مع هادي. هادي هي شديتها على 5 سنتيم، هادي هي شديتها على 5 سنتيم، هادي غنقادها معاها. خصني نجيو مقادين وعاد نقبض. يلا خصهم يجيو هكا bord à bord. كنقبض هنايا الطريقة ديال l'ourlet راه كنا درناها 1 سنتيمتر، كندخلوه لداخل وكنبقى غادي بهاد الطريقة. درس l'ourlet راه حنا درناه ياك، انا بغيت غير نوريكم منين كنبداو، حيت دابا عندنا فتيحات بغيت نوريكم منين كنبداو بحال هكا. كنبداو l'ourlet من هاد الجهة هادي، كنبداو من هاد الراس، كنبقاو غاديين غاديين غاديين، وعاد كندورو على الصايه كاملة. ملي كنجيو لهاد الجهة هادي عاوتاني كنوصلو ليها، كندوزو هاد البلاصة هادي عاوتاني هكا. هنا خدينا عقده في اللون ديال الصايه. الطريقة باش نتراسيو la boutonnière ولا العين ديال العقدة، كنعبرو القطر ديال العقدة زائد نص سنتيم، هي فيها 2 سنتيم، donc la boutonnière غنديرو فيها 2.5. كنتراسيوها في هاد البلاصة هادي اللي فيها هاد الخرجه هادي، كنتراسيوها هنا، كندخلو ب 1 سنتيمتر تقريبا، وندير 2.5. كنا قلنا هادي فيها 2، donc غندير 2.5. يمكن نديرها في النص ديال السمطه. الا خدمتها هنايا غادي يجي اللون في اللون ما غادي يبان لكمش، donc غنخدمها لكم في الطرف ديال الثوب باش يجي اللون مغاير. ها هي تراسيتها. ها كنبداو الخيط راه درتو على 2، كنبداو ندير واحد 2 ضربات هنا. انا عقدت الخيط، ها كندير واحد 2 ضربات. هما راه غير ماكينة ديال الزيكزاك كديرهم، ماشي بالضرورة يكون داك ال réglage ديال la boutonnière، حيت لما كنت صغار عندهم واحد ال réglage راه كتكون مرسومه فيه une boutonnière، كيديروا لكم كاين فيهم هنايا هاد البلاصة هادي رقم 1، هنا رقم 2، هنا رقم 3، الفوق الجهة الاخرى رقم 4. للاسف انا ما عنديش الماطي صغار، داكشي علاش ما ها نتوما ملي كتبغيو تخدموها هي في الماكينة دايرة لكم هاد المرحلة هي 1، هادي انا عندي راه كبيرة باش بالكم 2، هادي 3، هادي 4. هذا غنخدموها غير باليد وغنخدمها بماكينه الزيكزاك، ما عنديش انا ماكينة صغيرة. هنا كنضرب الضربة الاولى تحت من الخط اللي بزاف، حيت كنخلي واحد شوية د الفراغ. عاوتاني الضربة الثانية كتكون قريبه ليها تحت من الخط الزرق، ودائما كندور الخيط هكذا، الخيط كندورو تحت من الابره. هذيك اللي كندورو الخيط تحت من الابره كتعطينا واحد الخط غادي بحال الضفيره، هو اللي كيسد لنا la boutonnière. ها نتوما ها هي ضريبة في نفس ال niveau ديال الضربات الاخرين، ونفس المسافة كتكون بينات هاد الضريبات. نزيد نكمل هاد الخط عاد يبان لكم. ها نتوما ديما هاد الضربة ها هي، وندوز الخيط تحت من الابره. ديك شوية الخيط طويل، شحال ما درناه طويل كيعذبنا. ها انتم، هي الخدمة غادا باينه. شتي هاد الضفيره هادي اللي كتبقى غادية هنا هي اللي كتسد لنا la boutonnière باش ما تحلش. تحت من الابره، هو دايز تحت من الابره. ها هي قربت للضربه الاخرى. هذه هاي الضربة الأخيرة، نعاودها جوج المرات من الراس حتى للراس. الضربات إلى ثلاثة. أنا قلبت، كنت كنخدم هكا، كنت غادية في هذا الاتجاه، دابا سديت هنايا غادي نقلب الخدمة ديالي وغنولي راجعه في داك الاتجاه الاخر بنفس الطريقة. لاحظوا انني مخليه واحد الفلجه ها هي بين هنا وبين هنا، بين هنا وبين هنا. ها هي هذا الخط هذا هو فين غنقطعو الثوب. انا ملي غنكمل هذا الطرف هذا غنبقى غادا حتى لهذا الراس، غنبقى غادا بنفس المسافة مخليه هاد الفليجه هادي، غنوريها لكم في النهاية. هنا قربنا للنهاية، ضربات الاخرين باقي تقريبا شي جوج ضريبات. صافي، وكندخلو في هاد البلاصة هادي. ها هو في الورقة كي كيجي كنعقدوه. ما هي la boutonnière ديالنا؟ كنفتحوها بحال هكا، حيت هو فيه في هنايا هاد البلاصة هادي كاين فيها واحد بحال موس ولا un tranchoir هنايا في الوسط، يعني كندخلوها هنايا ونحلو، ولكن كنديرو فنته. علاش؟ لان يقدر يهرب لينا. غنوريكم، كنديرو فنته هنا، ها هي كنحبسو بها، لان ملي كنبغيو نقطعوه بحال هكا هكذا، الا كان هذا ماضي انا غادي دقه دقه، الا كان الفتاق ماضي ها هو هذا ديك الفنته حبسات ولي حد تما، ممكن ديري ديك ها وتمشي معاه ويفوت لك la boutonnière تقطع. وكنقطعو هاد الخيوط هادو اللي كيكونوا زايدين. ها هي العين ديالنا العقدة ياك ال boutonnière ديالنا تصايا، ها هي نفتحوها حتى هي. ها هي كنطبعي شي شوية في الاخيرة ديال هنا كنلصق العقدة. العقدة الا بغينا تفيكسا لنا مزيان كنديرو الخيط على 4، ها هو طويتو على 2، ها هو مطوي دابا على 2، غندخلو باش كيولي على 4. نلصق العقدة ديالي دابا حيت الخيط على 4، واخا نعاود غير 2 المرات ولا 3 الخياطة ديال العقدة ديالي كتجي متينة. في الوقت الا درت الخيط على 2 خصني نعاودو بزاف المرات باش يجي صحيح. غادي نحدد الصايه ونشوفوا النتيجة النهائية.